اذا عندنا الان في عندي ال system، هي ال pulse transfer function تبعت ال system. هذا ال system كان هو open loop واحنا سكرنا loop وطلعنا ال transfer function النهائي. يعني هذا بيساوي على فكرة G of Z على 1 زائد G of Z، H of Z بتساوي او H of S بتساوي 1. شو بعمل هلا؟ شو الخطوات؟ طلع ال poles. طلع ال poles. من وين بجيب ال poles؟ من المقام هون. اذا هذا ال characteristic equation راح تكون حتى اطلع ال poles Z square، راح احط هون P انا، يعني كاني عمالي بقول انه قيمة ال poles هي اللي تحقق هاي المعادلة. Z P زائد 0.632 بتساوي 0. كم pole لازم يطلع معي؟ معي؟ بغض النظر real ولا imaginary، real ولا complex، مش هيك؟ اي معادلة، اي nth polynomial لما بساوي بال zero راح يطلع له عدد من ال poles. هلا مش شرط كلهم يكونوا real، بالحالة هاي ما بيطلعوش real. ليش؟ B square minus 1. لانه B square minus 4 AC بيطلع negative، مزبوط؟ اذا Z P هون شو بتساوي؟ الحل للمعادله معادلة quadratic. زائد ناقص B. ايوه، minus B، هذا B بصير plus 1، يعني مش هيك؟ plus minus 1 تربيع ناقص 4، 4 AC، 4 في 0.632 على 2 A. قديش A؟ شو بيطلع Z P؟ بيطلع معي طبعا رقمين، مش هيك؟ حلين بيطلع. هلا هذا بيطلع معنا complex، ال roots بتطلع هون 0.5 plus minus 0.6 0.618. اذا هذا ال system واضح طبعا انه ايش؟ under damped و stable Z في داخل. okay؟ وخليني افترض انه T بتساوي 1 second. شو المطلوب الان؟ طلع Z. طلع Z. شو بدي اعمل الان؟ وين Z؟ هي Z. في قيمتين ل Z، complex conjugate pair. ال real part قديش؟ 0.5، بدي افتش على 0.5، هي راح يكون على هذا الخط تقريبا. بعدين القيمة الثانية 0.618، 0.618 هي 0.6 هي 0.8 تقريبا، راح تكون تقريبا، والثاني راح يكون تقريبا. ركز هلا على هذا، ايش اللي بيهمني الان من هذا ال pole؟ افتش طلع Z. شو الخطوط اللي بيقع عليها؟ الخط zeta هذا اللي بيقع عليه، يعني هذا zero، هاي zeta بتساوي 0 0.1 0.2 الجواب هون في عندي مشكلة، انا الرسم زايح كثير، هو المفروض يطلع حوالي 0.25 بس بيطلع هو اكبر من هيك، بيطلع هي 0.3 وبتطلع يمكن حتى هاي 0.4، تطلع حوالي 0.35. هي المفروض تطلع القيمة الصحيحة 0.25، بس من الرسم هون بتطلع معي 0.35 لانه الرسم يمكن مش دقيق. على اي حال انتم مش رح احاول اضبطها، انتم فاهمين الفكرة. المشكلة انا عمالي برسم على اللوح، مش قادر ارسم خط مستقيم. لو بدي ارسم خط مستقيم مضبوط رح يطلع هي القيمة الصحيحة ل zeta تقريبا 0.25، تطلع حسب الحل لما ترسمها على ورقة. بس على اي حال هي طلعت معي هون لانه هي الخطوط اللي هي بتقع بينهم، هي 0.4. كيف عرفت انه هي 0.4؟ هي 1 0.9 0.8 0.7 0.6 0.5 0.4 وهذا 0.3، فهو جاي تقريبا بين القيمتين حوالي، حطيته انا هون 0.35 zeta. Omega n، وين خطوط omega n؟ هي خط من خطوط omega n. Omega n بتتراوح من اي قيمة لاي قيمة؟ صفر، من zero الى pi على T. Pi على T. وهاي هون مقسمة 10 اقسام، هاي هم الارقام 0.9 pi على T، 0.8 pi على T، 0.7، 0.6، 0.5، بس الخطوط هيها جاي هيك. اذا احنا بدنا نطلع الان هون، هذا راح يكون عندي 0.1 pi على T، 0.2 pi على T، الخط الثالث 0.3 pi على T، هو تقريبا جاي اقرب لل 0.3 تقريبا، يعني انا بقدرها هون تقريبا 0.27، ف omega n بتساوي 0.27 pi على T و zeta من هاي الرسمة 0.35 هي الصحيح بالحل اللي لازم تكون اقرب ل اقرب ل 0.25. هلا اذا حسبنا هدول وعوضنا T، راح اعوض T بتساوي 1، قديش 0.27 في pi؟ حسب الحل الدقيق هون تطلع اوميجا معي 0.919، بس بعرفش اذا هذا الرقم صحيح. خلينا هون نحل نضرب هذول الرقمين. 0.27 ضرب pi تطلع 0.85 حسب هاي الرسمة. ايش وحدتها؟ الحل الادق بطلعها 0.92، بس هي زي نفس الشيء مشكلة الرسمة. هلا هاي راح انزل ال chart هذا، بنزله ك TIFF file على الموقع. اذا اخذته وطبعته هلا حتى لو ما كانش square، ما كانش 100% square مش مشكلة، لانه انت ما بهمك، صح؟ مش عم تعمل scaling منه، انت بس عم تفتش وين اي خطين هو جاي ومنهم بتقيس. طيب شو بقدر اطلع الان؟ اذا بقدر اكمل الان اطلع omega d بتساوي omega n 1 minus zeta square الى اخره، كل الاشياء الاخرى بطلعها.